Okay، so نحن هلا بالمطار، اسرع تحول عملنا، جينا من المباراة للمطار بحدود ال 45 دقيقة، لأنه رحنا على الفندق مشان ناخذ أغراضنا وطلعنا على المطار. بدلت لبسي على السريع، بس بدلت من فوق، ما لحقت أبدل من تحت. بس شو هالتعامل؟ يعني قطر تعامل ولا أروع. كتير انبسطنا بالرحلة هاي، وكتير تعامل رائع، وبحسوكم انه انتو يعني هيك ضيوف مقدرين. ف So no need to go to the gate. You'll be boarding from inside the lounge. Okay, thank you so much. Wait near the sushi bar, exclusive for first class customers. Thank you so much. So حكوا لنا انه نحن رح نمرق من ال lounge حتى نروح على الطيارة. اليوم طيارتنا first class، فكثير متحمسة بدي اورجيكم. بس الهدوء، سامعين الهدوء؟ مو مع حدا، يعني نحن لحالنا. تركت ال highlighter، by the way اعطتني towel كمان شوف صغيرة عليها مي، قلت لها ممكن امسح فيها ال makeup؟ قالت لي yes sure. مسحت ال makeup ونسيت ال towel. الحمد لله، let's go. لا، انا بدي اجيب شغله. يلا، راح استناك بال lounge فاكمل لكم شو صار معنا. فاكرين حلنا متاخرين؟ نحن طيارتنا 1:30، هلا الساعة 12:30، يعني قبل بساعة. اول ما دخلنا راكدين قالوا لنا هدوا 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 هدوا، انتم مو متاخرين ابدا، انتم وضعكم تمام. فالحمد لله. Hi, how are you? Thank you. وبس، يعني كنا جايين، نحن جينا على الوقت بالضبط، وباب طيارتنا بيفتح على 12:50. فتعالوا نشوف. Oh my God، قطر، oh my God، wow wow، حرفيا هالطيران مميز جدا. يلا نشوف شو في اكل، شو بدنا نعمل بال lounge.